السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الفتاح بوبكري. هادو جوج خيول كاينين عند عبد العالي جيري، اللي بغاهم يتوكل على الله، معروضين للبيع الخوت. المهم المرا ديال عبد العالي ديك الساعة تبان معكم، والله يسهل على الجميع. كاين بلوريقات ديالهم ناضيين مشاركين ناضيين الخوت. المهم بال carnet الزرق، اللي بغاهم يتوكل على الله الخوت. وديك الساعة غادي نخليوكم مع الفيديو من بعد ما يسالي هاد المقيطع هذا مع الصوت ديال عبد العالي. المهم ها هما كاينين جوج خيول راكم شفتوهم مركوبين، وديك الساعة ان شاء الله غادي نعاودو نخليو لكم شوفوا شنو كاين. ها نتوما تبارك الله خيرات مولانا، اللهم بارك. الله يخمل لكم وحده وما خليكم. تبارك الله تبارك الله، الله يجعل البركة اخويا حمزة، الله يجعل البركة. الخير مسخسخه ياك اخويا، اللي عنده راه عنده، هادشي اللي كاين. تحياتي لبا خالد وتحياتي للاخوان، تبارك الله عليكم، وتحياتي لكم واحد واحد، وبرافو عليكم. غديروا لنا صربه هنايا في مديونه، ورحنا مشوقين نتفرجوا فيكم. المقدم ديالكم هو عمران، ياك السي عمران. تحياتي لكم اخوتي. اخويا حمزة كي جاك العود؟ كاين السرعة اخو عبد العالي، تبارك الله، الله يصلحها. ايوا الله يجيب لهم شي خيمة كبيرة، الله يجيب لهم شي خيمة كبيرة ان شاء الله، الله يجعل البركة. انتم اخوتي شفتوا كلشي، الوريقات وكلشي، اللي بغاو مرحبا يتصل بيا ومرحبا.